السلام عليكم المشاهدين، لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. قبل ما تشوفوا معنا هذا الفيديو، بغيناكم تدخلوا عندنا القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله، وما تنساو تعطونا ارائكم وما تبخلوا علينا بنصائحكم وتشجيعاتكم وتعطونا مواضيع من اقتراحاتكم ان شاء الله. وبغيت نشكر بعض الاخوات اللي عطاوني نصائح مفيدة، وكنشكركم جزيل الشكر. شوفوا معنا. شتي تبارك الله حورية خير، تبارك الله. شوف تبارك الله، الله الا زوين تبارك الله، الخضوريه تبارك الله. شي واحد اللي ما عمر ما شافوا هاد البلاصة يجي يشوفها، الله الا زوينة تبارك الله. المدينة العيون، شي واحد اللي ما كيعمر ما جا يشوفها ويجي يشوفها. شوفي تبارك الله الخضوريه وفيها ما يتشاف تبارك. فيها ساحات ما شاء الله، فيها شوارع وفيها الشوارع. ساحات نسيت، ساحات تبارك الله ما شاء الله، كلشي زين فيها، كلشي زين تبارك الله اللي بغيتي فيها، وفيه الراحة وفيه كل شيء تبارك الله. غالية فاطمة. والله الا تبارك الله فيه تبارك الله ما يتشاف. مدينة العيون تبارك الله وزوينه وفيها الراحة، الحمد لله، الحمد لله. والله الا زوينة تبارك الله وفيها ما يتشاف. شوفي تبارك الله الخضوريه، شوفي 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 تبارك الله تبارك الله، والله الا زينة. ربي يا توقف. شتي تبارك الله الخضوريه ما شاء الله. هذه القرعة ولا؟ راه هذا ديال القرعة، هذه القرعة هذه. هذه القرعة، والله الا تبارك الله. شتي زين تبارك الله. شتي هذه القرعة، والله الا تبارك الله القرعة نيت، الشجرة ديال القرعة زوينة، والله الا تبارك الله فيها ما يتشاف. سميت هاد الورده صاحبتي سميتها؟ انا كنقولوا حنا كركازه. سميتو؟ كركاز. كركاز، كركاز. ها الزرع، شتي الزرع؟ ها هي الزرع، شتي الزرع؟ الزرع ها هي، شتي شتي شتي. شتي حنا ما عندنا الزرع. شتي ها هي الزرع عندنا حنا، ها حنا الزرع، ها هي كركاز. شتي الورد ديال الكركاز، هذا هو. هذه حتى هي مطيشه، ها هي حتى هي مطيشه. شوفي تبارك الله، ها هي، شتي تبارك الله، شتي والله الا تبارك الله. ها حنا الا حنا اليوم حنا خارجين سدرنا انا وصاحبتي، الله الا سدرنا تبارك الله. شتي الورد، ها تبارك الله. غير غادي تخرجي غادي تنسى الهموم ديال الدنيا، والله حتى تنسى الهموم ديال الدنيا. اللي جيتي لهنايا غادي تنسى الهموم ديال الدنيا. ما الحمد لله تبارك الله تبارك الله. واحد باغي يبدل الجو يجي بحال نهار الحد يجيب بنادم وليداتو ويفوج شوية داك الروتين ديال الدار وديال الخدمة، الانسان يفوج شوية يبدل عليه شوية الجو، ولله الحمد، اللهم لك الحمد. اييه والله الا تبارك الله. زوين يجي شي واحد يفوج شوية غير يخرج يشوف. ها هي النافوره غير كيصلحوها مزيان ان شاء الله. لساحه زينة هذه ما شاء الله، واسعة وكبيره تبارك الله، والعيون تبارك الله عاد زينة، فيها ساحات، شوارع واسعين تبارك الله، كل شيء موجود فيها ما شاء الله. الله. وييه وييه، الله الا تبارك الله زوين، فيها ما يتشاف. الحمد لله. فيها ما يتشاف تبارك الله، فيها. الحمد لله. الحمد لله. نطلبوا الله يحيد علينا هذا الوباء يا ربي، الله يحيد علينا يا مولانا، الله وترجع الوقت كيف كانت، تكون ترجع الوقت زين الحمد لله. اللهم يا ربي تحيد علينا هذا الوباء يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. امين. هذا الشهر الكريم الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والرزق كل ما تمنوا يا ربي. كل واحد الله يتمنى شيء الله يسهل عليه، لجميع المسلمين والمسلمات يا ربي، جميع المؤمنين والمؤمنات يا ارحم الراحمين يا ربي. الله يحيد علينا هذا الوباء يا ربي، تحيدوا علينا يا مولانا، نرجعوا كيف كنا وتخرج الناس وتفواج وتسافر كيف بغات وتخرج كيف بغات يا ربي. يا مجيب الدعوات استجب لنا يا ربي هاد العواشر. وكل واحد الله يعطي اللي كيتمنى، اللي كتطلب وليدات الله يعطيهم لها ان شاء الله. الله يفك وحالنا وحالكم المسلمين اجمعين. كل واحد الله يسهل علينا وعليكم وعلى جميع المؤمنين يا ربي. شفتي هاد الورد حتى هو، حتى هذا زوين. شفتي هاد الورد، شفتي هاد الورد ديال ما نعرف اش كيقولوا ليه، الله الا زوين تبارك الله. حتى هو كلشي زين، الخضوريه كلشي بحال هذا، شوفي الخضورية بحال كلشي دابا زين. بحال هاد الورد كينبت في الواد. شتي هذا بحال داك اللي الدفله، كيكون كيقولوا الدفله. ما نعرف. المهم بعدا هذا كيبات في الواد. بحال هاد الخضوريه الربيع. زينة كتشبع منها العين. هاد الورد. الخضوريه راه مزيان. دابا هاد الورد بعدا كاين راه كيبت في الواد. خضوريه زينة اي كانت فين ما تكون مثلا شوف الخضوريه مزيان. ها المكانة يا شتي، الساحات الساحات المكانة. المكانة هي صوره فيها مكانه. الساحات المكانة شتي. شتي.